عافية. أول شيء صوتي واضح؟ الله يعافيك دكتورة، صوتك واضح. تمام، يعطيكم العافية ربا وحلا وعبد الله وعمر ومعتصم، أهلا وسهلا وشكرا لكم موجودين. كيف امتحاناتكم؟ أول إشي إن شاء الله كويسة. الحمد لله. هذا الأسبوع عندكم إشي امتحانات؟ ضل لنا بس امتحان pharma يوم لا. يا تمام، يلا بالتوفيق إن شاء الله. إن شاء الله إنه بتعملوا كثير كويس. ما راح أطول عليكم، lab اليوم كمان سريع. هلا أنتوا أصلا كمان حضرتوا ال lab الماضي. في ال lab الماضي عن شو حكينا؟ حد متذكر؟ حكينا عن أنواع للميديا، وحكينا إنه يعني الوسط الغذائي اللي رح نستخدمه بال lab لحتى نقدر إنه البكتيريا اللي بتكون موجودة في أجسامنا اللي بتكون متوفرة إلها ظروف مناسبة عشان يصير لها growth، زي إنه يكون في nutrients ويكون temperature مناسبة وال pH مناسبة، عشان إحنا نقدر نعملها isolation وندرسها في ال lab. لازم نوفر لها ظروف تكون similar للي كانت موجودة في أجسامنا. حكينا عشان نوفر لها هاي الظروف راح نستخدم الإشي اللي اسمه ال cultural media، اللي هي الوسط الغذائي اللي بيكون فيها nutrients، وإحنا بنوفر لها درجة حرارة مناسبة في ال incubation أو في ال incubator، وال pH بيكون في الميديا أصلا محدد. تمام؟ فهلا احنا المرة الماضية وصلنا ل point، هلا حتبلشوا تشوفوا انه كل لابات المايكرو بتعتمد على تسلسل معين لحتى بالاخير تقدروا انه كيف تعرفوا ايش هو البكتيريا اللي عامله ال infection ل patient معين. فهلا احنا بالاول حكينا انه كيف نتعامل مع الميكروسكوب وكيف بنقدر نشوف البكتيريا عن طريق انه نعملها staining. هلا احنا المفروض انه في هاي ال point انه يعني نوصل لمرحلة إنه كيف نقدر ناخذ البكتيريا من ال sample اللي بيعطينا إياها ال patient ونقدر داخل ال lab نعملها isolation، يعني نعزلها، ونعملها identification، يعني ندرس خصائصها ونعرف شو هي. بس نعرف شو هي بنكون خلص وصلنا للهدف من كل لابات المايكرو. وبعديها بضل في خطوة واحدة، هي أن نعطي antibiotic مناسب للبكتيريا اللي عاملة ال infection عند ال patient. فالمرة الماضية حكينا إنه إحنا في عنا أنواع مختلفة من ال cultural media، وحكينا إنه هاي ال cultural media بصنفوها يا أما حسب ال purpose of use، أو حسب نسبة الآجر فيها، أو حسب ال composition لإلها. هلا اليوم بدنا نتعلم إنه إحنا في عنا ال cultural media موجودة في ال lab، وفي عنا ال sample اللي أخذناها من ال patient. هلا اليوم بدنا نتعلم شو هي الطريقة الصحيحة اللي بنعمل فيها cultivation لل sample على الميديا. شو معنى كلمة cultivation؟ cultivation معناها زراعة. هلا دائما هيك الناس لما يروحوا على لابات المايكرو بيرجع بحكي لك طلب مني مزرعة، مثلا طلب مني مزرعة urine أو هيك شيء. مزرعة المقصود فيها هي هاي عملية ال cultivation، يعني البكتيريا بأي طريقة أو ال sample اللي فيها بكتيريا بأي طريقة بنحطها على الميديا رح يصير لها growth، يعني رح نقدر إن نشوفها. بس مش أي طريقة بعمل فيها cultivation للبكتيريا على الميديا بتكون طريقة صحيحة. في عنا techniques، هاي ال techniques هي اللي بدنا نتعلمها اليوم. هلا البكتيريا لما بنزرعها على الميديا، الشكل ال growth أو الطريقة اللي بتطلع فيها البكتيريا بنسميها colonies، اللي هي موجودة عندكم بهاي الصورة هون. هاي عنا هون الميديا اللي بتكون موجودة في ال plate، وكل هاي الدوائر اللي طالعة عبارة عن colonies. إيش يعني colonies بالعربي؟ مستعمرات. 100% يا عبد الله. ليش بنسميها colonies؟ بنسميها مستعمرة لأنه كل دائرة من هاي بيكون فيها ملايين البكتيريا، يعني ما بتكون كل دائرة هي عبارة عن single bacterial cell، لا، هم كل دائرة هي عبارة عن ملايين من البكتيريا كلياتهم متجمعين مع بعض. ف فشكل ال growth لما بنحط البكتيريا على الميديا بيكون على شكل colonies. هلا لما بيكونوا كلياتهم إلهم نفس الشكل بنعرف إنه كلياتهم جايين من نوع واحد من البكتيريا. مثلا إنه هاي البكتيريا اللي موجودة هون هي E. coli أو مثلا سالمونيلا، لأنه كلياتهم في إلهم نفس الشكل. هلا ليش إحنا بدنا نتعلم techniques لل cultivation؟ ليش بيهمني إني أعرف كيف لازم بالضبط اللي أرسمه على ال plate كيف بيكون؟ لأنه عدد البكتيريا اللي بيكون موجود في ال sample إذا كانت موجودة بيكون كثير كبير. لما بيكون العدد كبير شكل ال growth على ال plate بيكون كلياته accumulated over each other، هيك كلياته متجمع فوق بعضه. فأنا هيك أولاً ما بقدر أدرس خصائص البكتيريا يعني بطريقة كويسة، وثانياً مرات بيكون في عندي contamination، يعني بيكون في عندي أنواع ثانية يمكن ما أقدر أشوفها. هلأ هون شايفين بهاي المنطقة في عندي هون كل هاي الخطوط عبارة عن colonies، يعني هو كلياتها عبارة عن دوائر صغيرة زي هيك، بس لأنه العدد كتير كبير بينت على شكل خطوط لأنه كل الدوائر داخلة في بعضها. فهلأ أنا هون ممكن يكون في تحتيها نوع ثاني أنا ما أقدر أشوفه، يكون موجود هيك تحت هاي الخطوط، وهذا بنسميه contamination، يعني في أكثر من نوع موجودين في ال plate وهيك بيكون الشغل خطأ. فأنا الهدف من إني أنا بعمل ال cultivation ب technique معين إني أنا بدي أحصل على well isolated colonies زي اللي موجودين هون أو اللي موجودين بهاي الصورة هون. هلأ الشغل دايماً لما بدي أشتغل، يعني بدي أكمل شغل، أكمل فحوصات ثانية، لازم آخذ well isolated colonies، يعني بشتغل على هيك هاي الدوائر اللي موجودة separated، هاي هي اللي بشتغل عليها، لأن يعني هون متأكدة إنه ما في عندي contamination، ما في عندي نوعين. فلما بدي أعطي ال antibiotic بعطي ال antibiotic للبكتيريا الصحيحة اللي موجودة عندي، ما بروح بعطيها مثلا بالغلط لنوع بكتيريا ثاني موجود وأنا مو منتبهة عليه. فشو الهدف من عملية ال cultivation؟ إني أحصل على well isolated colonies. يعني هون في ال plate هون في عندي مناطق كثير هيك متكون فيها، وفي عندي مناطق separated. لازم أنا الهدف عندي إني بدي أطلع هاي المنطقة. هلأ كيف بدي أطلع هاي المنطقة؟ كيف أخلي يصير في عندي well isolated colonies؟ هذا هو اللي بدنا نتعلمه في lab اليوم. هلأ قبل ما نحكي عن ال tools، هلأ ال يعني اللي لازم تعرفوه، اللي لو كنا بال lab كنتوا حتشوفوه، إنه أنا بأي طريقة بحط ال sample على الميديا رح يطلع عندي colonies. يعني لو أنا إجيت حطيت إصبعي على الميديا وتركتها، رح أرجع ألاقي إنه في microbial growth طلع على نفس الشكل، الشكل إصبعي، لأنه أصلاً بيكون في عليه بكتيريا. فأنا بأي شكل بحطه رح يطلع في عندي microbial growth. فعشان هيك هلأ بدنا نشوف كيف ممكن يطلع عندنا شكل واحد. ليش مثلاً أغلب أنواع الميديا أو أغلب الشغل في اللابات حتلاقوا دايماً إنه هذا الشكل موجود عندنا، إنه هيك في خطوط بعدين بصير في عندنا isolated colonies. قبل ما أفرجيكم إياهم، في إشي هيك، لأنه الميديا لها ألوان كثيرة ومختلفة، وال microbial growth بيطلع كمان بألوان كثيرة ومختلفة. في إشي بالعالم اسمه The Art of Drawing on Agar Media. في هيك نوع من الفن وبتصير عليه مسابقات، إنه اسمه الرسم على الميديا، طبعاً باستخدام البكتيريا. راح تتفاجئوا إنه ممكن يكون في أشكال كثير حلوة جاي بس من إنه كيف البكتيريا ألوانها بتكون مختلفة على الميديا. دقيقة بس افتح هاي الصورة. طلعت عندكم الصورة؟ لا لسه. طيب عبد الله خليك معي بس تطلع كثير. حاضر okay. لسه؟ لا لساتها. ما شاء الله كثير سريعة. لسه ما فتحت؟ لسه يا دكتور. طيب دقيقة نحاول مرة ثانية. هي طلعت. تمام الحمد لله. طيب شايفين هاي الصورة؟ تخيلوا إنه هاي عبارة عن بكتيريا على ميديا. هلا ال plate هو أصلا لونه هيك على orange، اللون الأصفر هاي للوردة هي عبارة عن بكتيريا، واللون الأسود عبارة عن بكتيريا ثانية. فكيف كيف بيقدروا يرسموا زي هيك؟ بيعرفوا إنه مثلا السالمونيلا هي H2S producer، يعني هي لما بنحطها على الميديا بتطلع لون أسود، فمن معرفتهم عرفوا إنه ممكن نستخدمها عشان نرسم الفراشة. بيعرفوا إنه في أنواع بكتيريا معينة مثلا non lactose fermenter، فلما بحطها على مثلا MacConkey لون ال colonies بيكون لونهم أصفر وهكذا. فبيقدروا عن طريق هيك إنهم يعملوا زي هاي اللوحات. في كمان صور. طالع عندكم الصورة؟ طالع. دكتورة طالع. تمام. هدول كمان كلياتهم عبارة عن بكتيريا على ال different types of media. بيعرفوا طبعا زي ما حكيت لكم من حسب اختلاف يعني اللون اللي تعطيه البكتيريا على الميديا. فهذا نوع من ال arts موجود في العالم. بتقدروا تفتحوا على جوجل، اكتبوا مثلا drawing on agar media، راح تشوفوا أشياء كثير حلوة. وهاي بصير في عليها competitions في العالم. طبعا مين اللي بيشاركوا فيها؟ أكيد حدا بده يكون له دخل في المايكرو، لأنه غير إنه بده يكون بيقدر يرسم، بده يكون عارف إيش اللون اللي بتعطيه بكتيريا معينة على الميديا المعينة عشان تطلع معه الرسمة اللي في باله. دفعة أمل لما اشتغلنا معهم بال lab، كان يعني احنا اشتغلنا بال lab على اساس انهم يعملوا cultivation عادي، بس في مجموعة منهم حبت انها تجرب ترسم على الميديا. طبعا هي مش رسومات زي هيك، يعني هي رسومات كانت زي لما تعطوا طفل يرسم، بس كانت إشي حلو منهم كمان. طالعة هاي الصورة؟ لا طالع، بس شو اسمه؟ شو اسمه؟ طالع بس الملف إنه الصور محطوطات. طيب شكله هيك متأخر، دقيقة نفتح كل وحدة لحالها. okay، هاي كانت واحدة من الطلاب رسمتها، اتوقع شذا عبابنة. استخدمت هون نوعين من البكتيريا. فطبعا انتم لا تقارنوا بالرسمات اللي فرجيتكم اياها هلا يعني، بس انها كمحاولة اولى كانت كثير شيء لطيف، وكنت مبسوطة انه يعني طلع معاهم اشياء حلوة. هاي كمان وحدة شغل ماريا عبيدات. هاي كمان شغل نسيبة، هاي كب كيك بالمناسبة. فهيك عملوا شوية رسمات كانت حلوة، وهم لحالهم خطر على بالهم يعملوا هيك، فكان هيك الإشي تجربة حلوة منهم. فهلا الفكرة اللي كنت أحكي لكم إياها إنه شو ما حطينا على الميديا رح يطلع معنا، تمام؟ فسواء رسمنا، وين راح ال file؟ سواء رسمنا رسومات أو سواء عملنا fingerprints أو سواء لو تركنا حتى ال plate مفتوح وما عملنا عليه إشي، رح أرجع ألاقي عليه microbial growth، لأنه الهواء نفسه رح يكون contaminated، فرح أقدر أشوف ال microbial growth عليه. فأنا اللي بيهمني ب lab اليوم إنه بدنا نعرف كيف أطلع well isolated colonies. هلا ممكن أي حدا يخطر على باله أي طريقة، لكن في طريقة universal اللي هو كل العالم بيستخدمها، هي اللي بدنا نتعلمها اليوم. دقيقة شوي بس ال file مش راضي يطلع. هلا أول إشي شو ال tools اللي رح نستخدمها لحتى نقدر نعمل ال cultivation؟ ال tools اللي ممكن نستخدمها في ال lab، في عنا إشي اسمه swab اللي موجود بالصورة الأولى، وهو عبارة عن stick بتكون wooden أو بلاستيك بآخرها في cotton اللي هي موجودة بهاي الصورة. وفي عنا إشي اسمه loop اللي موجودين هون. ليش اسمهم loop؟ لأنه هم عبارة عن stick وبآخرهم في دائرة، فبسموهم loops. وفي عنا إشي بيشبههم بس اسمه needle اللي موجودين هون، بيكون آخرهم زي ال needle مستقيم. في هدول ال loop وال stick وال loops وال needles، في منهم نوع بيكون بلاستيك زي اللي بهاي الصورة، هذا بيكون disposable. وفي نوع بيكون metallic، هذا بنضل نستخدمه بال lab، خلص بنعقمه وبنرجع نستخدمه. ال disposable بنستخدمها وبنكبها. فهدول الثلاثة ال three tools ممكن نستخدمهم في لابات المايكرو حسب طبيعة ال sample. أكثر وحدة بنستخدمها هي ال metallic loop. كل الباقيين كل وحدة بيكون في لها استخدام معين. هلا بس نبلش نشرح بتعرفوا كل وحدة متى بنستخدمها. وبسألكم بالامتحان كثير مرات إنه لما بدي أعمل sample معينة إيش بستخدم معاها أي tool، يعني بس نيجي عليها حتكونوا بتعرفوها. طيب هلا أول طريقة بدنا نتعلمها كيف نعمل ال cultivation، هي الصور اللي شفناها بالأول اللي بيكون هيك أول إشي كل البكتيريا accumulated over each other، بعدين بتصير separated colonies. هاي هي الطريقة اللي أكثر شيء بيستخدموها في لابات المايكرو، وبسموها ال four quadrants. ليش هيك بسموها؟ لأنه دائما بتحس إنه في أربع أرباع في الصورة. دائما بس تطلع على ال plate بتحس إنه في عندك هون مجموعة، وهون مجموعة ثانية، ربع ثاني، وهون الربع الثالث، واخر إشي هون في عنا الربع الرابع اللي هو بهمنا اكثر إشي لانه هذا بيكون فيه ال well isolated colonies. هلا اللي بدنا نتعلمه هو كيف بنشتغل هاي الطريقة بال lab. هاي الطريقة بتعتمد على مبدا ال dilution، بتعتمد على مبدا انه بدي اعمل تخفيف. هلا لايش بدي اعمل تخفيف؟ بدي اعمل تخفيف لعدد ال colonies اللي بيكون موجود في كل مرة عشان اوصل بالاخير لل well isolated colonies. بدي افتح صورة بس اشتغل عليها عشان تكونوا متابعين معي. هلا في عنا ال plate اللي بدنا نشتغل عليه، وفي عنا ال flame اللي حكينا Bunsen burner دائما بيكون موجود معانا، ال tool اللي بنستخدمها عشان نرسم عشان نشتغل ال four quadrants هي حتكون عبارة عن metallic loop. Metallic loop هيك حيكون. هاي ما بتكون disposable، هاي بنستخدم وبنعقم، نستخدمها وبنعقمها وهكذا. طيب حيكون كمان في عنا ال clinical sample اللي بدنا ناخذ منها، شو ما كانت، شو ما كانت ال clinical sample، عندي دائرة، شو ما كانت ال clinical sample اللي موجودة عنا، لنفرض انه هاي هي اللي بدنا ناخذ منها. طيب هلا شو بدنا نعمل؟ اول اشي بدنا بخيالنا نفترض انه ال plate مقسم لاربع او اربع جهات. لنفرض انه هون هيك في عنا الجزء الاول، وهون الجزء الثاني، وهون الجزء الثالث، واللي بضل عنا هو الرابع. يعني هيك هون واحد، هون هون اثنين، وهذا ثلاث، وهذا أربعة، اللي بيهمني أكثر إشي. هيك بدها تكون في خيالنا. طبعا هو في ناس بترسم على ال plate من ورا عشان تتخيل، وفي ناس خلص يعني بتصير هي لحالها تعرف. طيب شو اللي رح نعمله هلا؟ اللي رح نعمله إنه رح ناخذ أول إشي رح ال loop ناخذ منها في ال sample ونبلش نحط منها على الجزء الأول، نفردهم بهاي الطريقة. طبعا هي ما بتطلع برا ال plate، بس احنا بنبلش نعمل streaking في هاي المنطقة، بنعبي هاي المنطقة كلياتها، يعني بنرسم، بنحط بال loop زي كأننا بنخربش على هاي المنطقة. هلا هون بيكون ال microbial growth كثير heavy، بيكون يعني العدد كله مبين زي كأنهم خيوط لقد ما بيكونوا متجمعين فوق بعض. هلا عشان اخفف شوي من هذا العدد بس اخلص هاي المنطقة، بعمل انه ال loop بحطها على ال flame. فلما بحط ال loop على ال flame كل البكتيريا اللي عليها بتموت، فخلص بصير عددها مبدئيا صفر. بعدين برجع بال loop باخذ جزء صغير من هاي المنطقة اللي بتكون موجودة هون، باخذ جزء صغير وبسحبه لرقم 2، فبكون عدد البكتيريا هون بصير أخف من 1. بعدين برجع بحط ال loop على ال flame عشان كل البكتيريا اللي عليها يصير لها killing. بعدين برجع بسحب من رقم 2 لرقم 3، وهون برضه العدد بصير أقل. برجع بعمل sterilization لل loop على ال flame. وآخر إشي اللي بهمني رقم 4. هلأ كل مرة بتصير عدد البكتيريا أقل أقل أقل. آخر إشي باخذ على رقم 4 وبعمل أنا برسم هون آخر إشي هيك زي شكل الزجزاج، فبطلع عندي هون well isolated colonies، لأنه البكتيريا بيكون تركيزها صار كثير أخف من رقم 1. هاي هي الطريقة اللي بيعملوا فيها ال well isolated colonies، هيك بتطلع معاهم. هلا ممكن حدا تاني يحكي لي طب أنا بقدر أشتغلها بطريقة تانية، بقدر أنا هيك لحالي أبعدهم عن بعض، ممكن، لكن هاي هي الطريقة اللي بيشتغلوها universally، هاي هي الطريقة العالمية. عشان هيك كل ما تمسك plate بتلاقي إنه فيه زي كأنك شايف 4 أرباع. تمام؟ هلا بدي أفرجيكم كيف بنشتغلها أصلاً جوا ال lab عشان تصير الصورة أوضح لكم. أنا عارفة طبعاً إنه ممكن تحسوا حالكم شوي هلا ضايعين، لأنه إحنا مش في ال lab، لأنه أنتم مش شايفين يعني الأشياء اللي أنا بحكي عنها، لكن قدر المستطاع. هلا مكان الشغل رح يكون في عندي ال plate اللي بدي أشتغل عليه، ال flame شغال، وال tool اللي بدي استخدمها حكينا هي عبارة عن metallic loop، هي اللي موجودة هون. هلا هون في عندي ال sample اللي بدي اخذ منها، هي ميديا وفي عليها microbial growth. هلا اللي حضروا ال lab الماضية هون مبين معاكم هاي الميديا اللي بياخذ منها، حد بتذكر شو اسمها؟ لما كنا نحكي عن ال solid media انه بتكون موجودة بثلاث اشكال، ذاكرينها؟ Slanted. 100% يا حلا، احسنتي. زي ما حكت حلا، ممتازة حلا. حكينا انه ال solid media ممكن تكون في petri dish هيك شكل دائرة، وممكن تكون موجودة على شكل slant زي اللي موجودة هون. حكينا ال slant اللي هو السطح المائل هياته اللي بيكون موجود هون، فهاي واحدة من الأشكال. هلا أخذنا من ال sample هون، هم هاي هم من ورا راسمين عليه أربع أرباع. رح يبلش يعمل streaking في الجزء الأول. طبعا هلا إحنا لما بنبلش نحط البكتيريا على الميديا، مش إنه أنا أول ما أحطها ببلش يطلع عندي colonies، ال colonies بتطلع بعد يومين أو ثلاث لما بعد ما أحطها في ال incubator. فأنا أول ما أحطها ما بكون شايفة إشي. بعد ما أتركها على درجة حرارة 37 تقريبا، يعني 24 أو 48 ساعة، وبعديها بشوف ال colonies. فهون حتبين زي كأنه بس هيك إشي شفاف يعني بيكون مبين. هلا عملنا sterilization لل loop على ال flame، ولف ال plate عشان يرسم على الجزء الثاني. سحب شوي من الجزء الأول وعمل لهم streaking على الجزء الثاني، بعدين بيرجع بيعمل sterilization لل loop عشان كل البكتيريا اللي عليها يصير لها killing. هلا بنرجع بناخذ من الجزء الثاني شوي وبنفردهم على الجزء الثالث، فلازم يصير العدد كثير أقل. نرجع بنعمل sterilization. آخر إشي بدي أسحب من الجزء الثالث شوية للجزء الرابع، وبعمل هذا الشكل زي الزجزاج عشان تبين عليه ال well isolated colonies. هلا هيك هاي الطريقة خلص صارت جاهزة، بنحطها في ال incubator. ال incubator معناها حاضنة، بتعطي درجة حرارة 37، وبتضلها ال plate فيها تقريبا حسب يعني نوع البكتيريا، في منها بدها 24 ساعة وفي منها بيكون بدهم 48 ساعة. وبس أطلعها بشوف الشكل زي اللي موجود عندي بالصورة هون، لأنه بصير في عندي microbial growth. واضحة الصورة لكم هيك؟ فهمتوا كيف الطريقة ولا نعيد منها إشي؟ لا واضحة. تمام. شو رأيكم باقيين؟ تمام واضح؟ عمر شو رأيك؟ عمر زيد. تمام. حلا. واضحة دكتورة، بس عندي سؤال لو سمحتي. تفضلي. دكتور، البكتيريا نفسها يعني ما بتتحرك جوا الميديا، يعني بتكون ثابتة مكانها بال colonies؟ لا يعني هلا هو يعني هي ال colony نفسها هي بتكون انها هي يعني البكتيريا عشان تعمل ال colony بتكون تحركت، بس طبعا البكتيريا لانه هي كثير شيء صغير لما تتحرك ما رح تتوقعي انه مثلا اذا حطيتيها باليمين توصل لليسار، لانه يعني حركتها بتكون يعني شيء مش يعني انها بدها تمشي زي كانها ماشية بسيارة، تمام؟ اما انها هيك تمشي تحسيها مشيت مسافة لا. تمام، شكرا دكتورة. okay، الباقيين تمام؟ فاهمين الطريقة؟ تمام. طيب هلا هاي الطريقة بنستخدمها لأغلب ال clinical samples، يعني مثلا إذا في عندي blood sample، إذا في عندي stool sample، إذا في عندي CSF، إذا في يعني أغلب الأنواع بنستخدم لهم هاي الطريقة. هلا في طريقة ثانية بنستخدمها بسموها ال T shape. ال T shape بنستخدمها مع ال urine sample خصوصي، يعني بيستخدموها مع ال urine samples. ليش؟ لأنه هون بالطريقة الأولى ال four quadrants أنا بيكون هذيك الطريقة يعني بتكون qualitative، ما بقدر أعد فيها colonies لأنه كلهم فوق بعض ما عدا آخر منطقة، فأنا ما بقدر هون أعد ال colonies. أما الطريقة الثانية ال T shape، هون هاي الطريقة بيكون بهمني فيها العدد، فهي بسموها quantitative، فغالبا بيكون العد فيها أسهل. هلا قبل ما أكمل، مهم للطريقتين تميزوا شو ال tool اللي بستخدمها. لما كنا نعمل ال four quadrants، ال tool اللي بنستخدمها هي عبارة عن metallic loop. بال T shape راح نستخدم disposable loop اللي هي ال plastic loop أو بسموها calibrated loop. فإذا سألتكم بالامتحان مثلا عندي ال T shape شو ال tool اللي بنستخدمها، إذا كان بالخيارات كاتبة calibrated loop أو plastic loop أو disposable loop، فهم كلياتهم نفس الشيء، لأنه البلاستيك هي disposable. ليش calibrated؟ شو يعني كلمة calibrated؟ منفصل. منفصل؟ لا، يعني في لها معنى أقوى، إنه قابل للمعايرة. بالضبط يا معتصم، أحسنت. calibrated يعني إنه في إلها عيار. يعني شو يعني إلها عيار؟ يعني بتاخذ كمية معينة من ال urine، ففي منهم مثلا بتاخذ 0.01 ml، في منها بتاخذ 0.001 ml، فبتكون هاي ال loop إلها عيار، بعرف كم بتاخذ. أما ال metallic loop هاي شكل الدائرة ممكن يكون شوي كبير، ممكن يكون شوي صغير، فما بعرف بالضبط كم الكمية اللي أخذتها. فالمهم إنه عند ال four quadrants رح نستخدم metallic loop، وعند ال T shape رح نستخدم calibrated أو بلاستيك أو metal أو disposable loop. طيب هلا شو الفرق بين هاي الطريقة وبين هذيك الطريقة؟ ليش بنسميها ال T shape؟ هلا اللي بفرق، هناك كنا نحكي إنه في أربع أرباع، هاي الطريقة هون أسهل. بناخذ ال loop بنحطها في ال urine، بعدين بنرسم خط في ال midline على الميديا، وبعدين في نفس ال loop برجي بعمل هيك زجزاج فوق هذا ال midline اللي أنا عملته. بس أخلص وأحطها في ال incubator بيطلع عندي الشكل مثل هيك. هاي خط ال midline هون بيكون اللي عملته بالأول، وهاي نتيجة الحركة اللي عملتها بتبلش تطلع. طبعا هو الرسم بيكون أحسن من هيك. بتبلش تطلع ال colonies موزعة على الجهتين. فهلا لو أنا جبت لكم بالامتحان هاي الصورة هيك لحالها وسألتكم شو ال sample اللي موجودة هون، لازم تعرفوا انها urine، لأنه هاي هي الطريقة اللي بنعمل فيها ال cultivation لل urine. هلا كيف بيشتغلوها بال lab؟ هاي الطريقة طبعا أسرع وأسهل من four quadrants. هلا أول إشي شو هذا المكان اللي بيشتغلوا فيه؟ هذا المكان هيك اللي بيشتغلوا فيه شو هذا؟ ال cabinet. ال cabin. 100%. هلا وعبد الله أحسنتوا. هاي عبارة عن biological safety cabinet level 2. تمام؟ هاي اللي بترجعوا تشوفوها هون. شوفوا هاي ال glass وفي عنا small opening تحت عشان نشتغل منه ال urine sample، وفي عنا الميديا اللي رح نشتغل عليها. دائما عينات ال urine اللي بيشتغلوها على ال blood وعلى الميديا اسمها EMB مع بعض. ال tube اللي راح يستخدمها هياتها عبارة عن plastic loop. ناخذ من ال urine sample وبنعمل في ال midline على أول وحدة، من فوقيها بنعمل الزجزاج. هاي شايفين على الضوء كيف بتبين الخطوط الرفيعة. هلا بنرجع ناخذ للميديا الثانية نفس الشيء midline، وبنرجع بنعمل فوقيها نفس الخطوط. هلا ال colonies بتطلع موجودة على ال midline وبتطلع كمان موزعة على الخطوط الثانية اللي عملناها حسب قديش كمية البكتيريا اللي موجودة في هاي ال sample. هلا طبعا ليش عند ال urine خصوصا يعني بيستخدموا هاي الطريقة؟ لأنه في عينات ال urine ال count مهم، يعني عدد البكتيريا بيكون مهم. مهم أول إشي لأنه مرات ممكن يطلع عندي ال colonies تكون عددها كثير قليل، فبنحكي إنه يعني وجودها insignificant، ما بيسبب مرض خطير. وكمان مهمة لل antibiotic، بينعطى حسب ال count اللي موجودة من البكتيريا اللي موجودة في ال urine. ففي حالات ال urine ال count كثير بيهمني، عشان هيك ما بستخدم لها الطريقة الأولى، بستخدم لها هاي الطريقة الثانية. طيب واضح لحد هون؟ حدا عنده سؤال عليهم؟ تمام؟ okay. هلا حكينا انه انا بهمني لما بعمل ال cultivation اني اميز اذا في عندي نوع واحد من البكتيريا موجود ولا في عندي نوعين موجودين على نفس ال plate او اكثر من نوعين. حكينا انه انا ما بدي يكون في عندي contamination. ليش؟ عشان بدي اعطي انا ال antibiotic لمسبب المرض، ما بدي اعطيه لإشي مثلا وانا بشتغل كنت بحكي فصار في contamination من ال aerosols او كان في contamination من ال air. انا بدي اعطي ال antibiotic حسب الإشي اللي عامل ال infection في ال urine مثلا. فعشان اقدر اميز اذا في عندي contamination ولا لا، في عندنا إشي بسموه colony characteristics، خصائص ال colonies. هلا هدول ال colony characteristics هم ال size وال form وال elevation وال texture وال pigmentation وال appearance وال odor. هلا رح نشرح عن كل واحدة فيهم لحال. هلا البكتيريا لما تكون جاي من single mother cell، يعني مثلا كلياتهم E. coli، كل البكتيريا بتلاقي لها، كل ال colonies بتلاقي لها نفس ال size ونفس ال form ونفس ال elevation وال texture وال pigmentation، يعني كلياتهم في لهم شكل واحد. اول ما اشوف انه الميديا فيها شكلين او ثلاث او اكثر، بعرف انه في عندي اكثر من نوع من البكتيريا موجودين على هاي الميديا. فلما نحكي اول شيء عن ال size، ال size ممكن يكون زي بالصورة الاولى بنسميه pinpoint، يعني قد راس الدبوس، كثير صغير. ممكن يكون اكبر شوي زي هاي فبنسميه سمول، وممكن يكون medium. Okay. طيب خلينا نكمل. احلى اشي لما بخلص ال session تاعت ال Zoom الاولى ونفوت على الثانية، بيكون العدد بالاولى 30 وعلى الثانية فجاة بصير 15. هذا الدليل انه في ناس بتكون فاتحة وتاركيته، ما اكتشفت انه احنا صرنا بوحده ثانية. طيب هلا حكينا اول اشي بالنسبة لل size، ممكن يكون كثير صغير فبنسميه pinpoint زي اللي موجودين بهاي الصورة، أكبر شوي زي هيك بنسميه small. هم أغلب البكتيريا عادة تعطي هذا ال size small، وممكن يكونوا medium زي هاي، وممكن يكونوا large. فهلا البكتيريا دائما مثلا ال E. coli مثلا دائما بتعطي ال size small، ما عمرها بتيجي مرة بتعطيني ال size فجاة بلاقيه زي هيك كبير يكون large. ال Pseudomonas aeruginosa دائما ال size إلها large، ما عمرها مرة بتطلع ال Pseudomonas aeruginosa تكون pinpoint مثلا. فهاي الاشياء ال characteristics بتساعدني اني اعرف شو البكتيريا اللي موجودة عندي. هلا لقدام بس نمشي باللابات والواحد مع الخبرة في الشغل بيكون خلص عارف انه هاي البكتيريا هيك شكلها. في كثير ناس اللي بتكون كثير شاطرة في ال microbiology وبتكون مثلا رؤساء أقسام أو مكملة شغل كثير فيه، بيكونوا بس يفتحوا ال plate بيعرفوا شو نوع البكتيريا اللي موجودة عندنا بدون ما يعملوا أي تستات ثانية، خلص من الشكل بيكونوا صاروا بيقدروا يميزوا. فبالنسبة لل size ممكن يكون pinpoint أو small أو medium أو large. فهلا إحنا بالامتحان كثير كنا مثلا بهذا ال lab نجيب صور، إنه مثلا ممكن أجيب زي هاي الصورة وأسألكم شو ال size هون للبكتيريا. لا ما أتوقع إذا ظلت الامتحانات زي هيك على ال e-learning إنه نجيب صور، لكن إذا كان ال final مثلا بالجامعة ما بعرف وكان ال system كويس ممكن يكون فيه صور، إذا لا ما حيكون الامتحان فيه صور. طيب في عنا إشي اسمه من خصائص ال colonies، في عنا إشي اسمه ال form. شو يعني ال form؟ اللي هو كيف شكل ال colony لما بطلع عليها من فوق. يعني لما بطلع عليها من فوق بشوفها دائرة ولا بشوفها زي اللي فيه إلها شعيرات ولا بشوف شكلها هيك معفشك هيك randomly. هذا هو ال form لما بطلع على ال colonies كيف بشوف شكلها. ففي عندي form اللي أغلب البكتيريا بتعطيه بنسميه circular، إنه خلص أنا بس أطلع عليها الحواف إلها كلياتهم على شكل دائرة زي هيك زي هيك، هذا اسمه circular. في عندي form اسمه irregular زي هاي الصورة، إنه الحواف لل colony بتكون غير منتظمة. وفي عندي شكل بس اسمه filamentous زي هاي اللي موجودة هون، حواف ال colony هيك بتعطي زي ال filamentous هيك زي الخيوط يعني. في شكل نادرا ما أشوفه لكنه موجود in nature بسموه rhizoid، هذا هيك الشكل اللي بتحسوه هيك زي هيك زي ما بعرف الشعاب المرجانية أو شيء زي هيك، هذا اسمه ال rhizoid. فهاي اسمها ال form، هاي الخاصية اسمها ال form، إني لما بطلع على ال colonies من فوق كيف بشوف شكلهم. هلا في عنا إشي ثاني اسمه ال elevation. ال elevation هو الارتفاع، يعني إذا اطلعت على ال colony من الجنب، مش ما طلعت عليها من فوق، طلعت عليها من الجنب، كيف بيكون ارتفاعها عن الميديا. في أنواع يعني بس أطلع عليها عن الجنب بيكون شكلها على شكل قبة، ارتفاعها على شكل قبة هيك مرتفعة. في منها ما بيكون في إلها ارتفاع كثير، بتحسوها زي كأنها ملزقة في الميديا، هاي بسموها flat لأنها مش مرتفعة. في عنا شكلين نادرا ما نشوفهم بس برضه هم موجودين، إنها هيك تكون flat بعدين يصير في هيك شكل قبة بعدين ترجع flat زي هون كمان. هذا الشكل اسمه umbonate. وفي العكس إنها تكون زي هيك flat بعدين يصير فيها حفرة زي البركان بعدين ترجع flat، هاي بسموها crateriform. بالنسبة لل elevation الارتفاع عن الميديا ممكن يكون convex، ممكن يكون flat، umbonate أو crateriform. هلا هدول إذا كان في صور بالامتحان برضو بجيب لكم إياهم وبسألكم إنه شو ال elevation لهاي ال colony. هو في إشي هلا قرار إنه الامتحانات ال final حتكون بالجامعة ولا كلياتها أونلاين؟ حاليا بالجامعة. بالجامعة؟ طيب okay طيب in case انها كانت بالجامعة وكان في صور بالامتحان، بدي انبهكم على شغله لاني انا كثير بعملها وكثير طلاب بخربطوا فيها. هلا انا يعني من هون ممكن اجيب لكم صور من ال slide نفسه. هلا هذا ال slide بيحكي عن ال elevation، okay، بيحكي عن الارتفاع. أنا ممكن أجيب لكم هاي الصورة. وأسألكم شو ال form إلها، تمام؟ ويكون في بالخيارات convex ويكون في circular. فأنتوا انتبهوا إنه أنا سألتكم عن ال form وليس عن ال elevation، بس على هاي الصورة، تمام؟ فهون ال form إلها circular، هي شكلها circular بس ارتفاعها ال elevation convex. فركزوا بس بالسؤال عن شو أنا بسأل، مش خلص تحفظوا الصورة زي ما هي وشو مكتوب تحتها. تمام؟ واضحة الفكرة؟ واضحة. okay، فحكينا انه في عندنا ال size، وفي عندنا ال form، وفي عندنا ال elevation. في شيء بسموه ال texture. شو معنى texture؟ تفاصيل. او ايش؟ النسيج. تمام؟ يعني معناها الحرفي هيك النسيج، او ممكن نعتبرها زي انه لما نحكي انه كيف قوامها. فال colonies ممكن تكون non mucoid عادية، هاي اللي بنشوفها أصلا في أغلب الأحيان، وفي منها بنحسها إنها هيك ال colonies كلياتها سايحة على بعض، فهاي بنسميها mucoid أو لزجة. وفي منها بتعطينا شكل dry، هيك بتحسوا ال colonies ناشفة، هاي صراحة نادرة ما نشوفها. أما ال moist وال mucoid كثير موجودين. واخر شيء في عندنا ال pigmentation. pigmentation شو معناها؟ الصبغ. الصبغ بالضبط، اللي هو اللون اللي بتعطيني اياه البكتيريا على الميديا، اللي هو حكينا بيعتمدوا عليه حتى في عملية ال drawing، انه كل بكتيريا بتعطي لون معين على الميديا. مثلا E. coli بتعطي اللون هذا اللي واضح هون بالصورة، هذا اللون الاخضر مميز هيك لل E. coli على ال EMB. ال EMB اللي حكينا عنها في ال lab الماضي، eosin methylene blue. فدائما هيك هذا اللون بيكون كثير واضح لل E. coli. فاغلب المرات لما بنفتح ال EMB وبنلاقي هذا اللون هيك ال green metallic sheen، بنعرف انه البكتيريا اللي موجودة عندنا هي E. coli. وفي عندنا كمان خاصيتين هم ال appearance وال odor. يعني هاي مش كثير يعني إشي مهم، عادي. ال appearance في منهم بتكون هيك معتمة، في منها بتكون في إلها لمعة، بس يعني مش كثير إشي بيميزه بال lab. وفي عنا ال odor آخر إشي اللي هي الرائحة. في أنواع بكتيريا بتكون إلها روائح مميزة. هلا هم أغلب الأنواع إنه عادي ريحتها إشي مو حلو، يعني بس نفتح الميديا ما بيكون في ريحة لطيفة. بس في انواع زي ال Pseudomonas aeruginosa هيك ريحتها تشبه ال grapes، هيك ريحه العنب. فبس نفتح ال plate بنحس هيك شمينا ريحه فواكه او ريحه عنب خصوصا. فهاي بتدلني غالبا انه اللي موجود عندي هو Pseudomonas aeruginosa. فهلا هاي ال criteria ليش احنا بندرسها؟ ليش احنا بنحكي انه في عندنا colony characteristics؟ لانه بالحلقة الاخيرة يعني من حلقات ال lab الشيء اللي بدنا نوصل له هو انه احنا كيف نعرف شو نوع البكتيريا اللي موجودة عندي في sample معينة. فانا رح اعمل اصلا تستات كثير، ورح اعمل cultivation، ورح اشوفها تحت الميكروسكوب، بس هدول كلياتهم عبارة عن حلقات بربطهم ببعض. فشكل ال colonies على الميديا هو شيء كثير مهم. يعني مهم انه مثلا اللون والريحه والحجم، هاي كلياتها خصائص ثابتة لانواع البكتيريا. فما بنفع مثلا اني احكي انه اللي موجود عندي Pseudomonas aeruginosa مثلا وهي طالعه pin point، مستحيل انها تطلع هيك. فلقدام حتشوفوا شو فائدة ان نعرف ال colony characteristics. So far اللي مهم عندنا انه اذا شفتوا two plates زي اللي موجود عندنا على اليمين وعلى اليسار، اي واحد منهم عبارة عن pure culture، يعني جاي من نوع واحد من البكتيريا. اللي على اليسار. اللي على اليسار يا عبد الله احسن. ليش؟ كلياتهم شبه بعض، كلياتهم شبه بعض، كلياتهم لهم نفس اللون، كلياتهم لهم نفس ال size، وكلياتهم نفس ال elevation وال form وال pigmentation، فمعناته هم جايين من single mother cell. اما اللي موجود هون شو رايكم فيه؟ أكثر من نوع، لأنه كل وحدة لها شكل معين. بالضبط، فهاي بنسميها mixed culture أو بنسميها contaminated، يعني إنها ملوثة. فلأنه في عندي أكثر من نوع، أكثر من لون، أكثر من حجم. كل اللي ماخذين حجم واحد زي هون اللي محطوط عليهم ثلاثات مثلا، كلياتهم هدول في إلهم نفس الشكل، معناته هدول نوع واحد من البكتيريا. كل يعني بنقدر نصنفهم كل مجموعة إلها نفس الأشكال، معناته هاي جاي من single mother cell. فهلا هيك أي plate بتشوفوه بال lab بتقدروا تميزوا إذا هو contaminated ولا هو فيه نوع واحد من البكتيريا. تمام؟ تمام. تمام. حدا عنده سؤال عن ال lab؟ okay. خلص إن شاء الله هيك خلصنا lab اليوم. يعطيكم العافية جميعا، وبحب أشكر عبد الله أكثر شيء لأنه هيك مبادر بأنه يجاوب على الأسئلة ويحكي معي، وحلا وعمر كمان، وكل الموجودين طبعا بيعطيكم العافية، بس لأنه هيك وجود عمر وعبد الله وحلا كان دائما بيكون باللابات مميز. فيعطيكم العافية، وبشوفكم إن شاء الله على خير الأسبوع القادم. الله يعافيك دكتورة. الله يعافيك.